هلا شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. يا هلا ومرحبا مع اول vlog ان شاء الله، ان شاء الله ينال اعجابكم. هو اول سفرة في الهور، اهوار الشافي، البصرة قضاء الدير ناحية الشافي. اليوم طلعنا سفرة انا وخوالي وعمامي وجدادي، وهنا ربعي ظلينا محتارين بين نرجع وبين لا. قال اخي شيخ نروح نفتر بالهور. هاي بعد ما خلصنا طلعنا نفتر. هذا خالي ابن خالي السيد الله يحفظه، سيد حافظ، اهوار الشافي. طبعا هاي جميلة السياحة، السفر والسياحة.